وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. لا يستوي القاعدون. بعدي وإذا كنت واستغفر الله لا خير في كثير والذين آمنوا. بذار حسنين برسه. بذار من برسم. خب بعدي والذين آمنوا. وإن امرأة. نعم. يا أيها الذين آمنوا. نعم. الذين يتربصون. نعم. لا يحب الله. خب همين صفحة آخر الشيء. ورفعنا فوقهم الطور. صفحة بعدي أول الشيء. فبما نقضهم ميثاقهم. آخر الشيء. لكن الراسخون في العلم. الله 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 الله. الله. ما شاء الله. بپرس حسنین بازم بپرس. بازم بپرسم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. صفحة چند؟ صفحه 178. خب بعدی چیه؟ فلم تقتلوهم. بعدی؟ واذكروا إذ أنتم. خب صفحه بعدیش آخرش چیه؟ وما لهم ألا آخرش وإن تولوا. خب صفحه بعدی آخرش چیه؟ يا أيها الذين. خب الان صفحه چنده؟ 182. 10 صفحه بریم جلوتر. صفحه 192. خب اولش يريدون أن يطفئوا. آخرش چیه؟ إن عدة الشهور عند الله. بعدی؟ إنما النسيء زيادة. آخرش؟ إلا تنصروه ما شاء فقد الله نصره ما شاء الله. الله ما شاء الله ما شاء الله. یه همچین مهمونایی براتون میارم. رادیکال 81 عقب چند میشه؟ خب از جای دیگه بپرسم. وتحملوا اثقالكم الى بلد لم تكونوا بالغيه. صفحه چند؟ 268. خب صفحه قبلش. الذين جعلوا صفحه القرآن قبل. عظيم. قال هؤلاء صفحه بناتي قبل. إذ دخلوا عليه قبل. قال يا إبليس قبل. ولقد أرسلنا. خب قبلش. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. حالا خدای خودت پیدا کردی اینا رو همینجوری. همشونه.